pour pouvoir le faire, لازم تعرف كيفاش tu adresses le message نتاعك. Utilisez un autre takeaway la data qui est disponible. راهي elle est disponible. قبل كنا نعملوا دي arrêtons de faire des guesses ولا انا يظهر لي ولا اللي يسكن بحذايا ما يعملش هكا. هلو خويا مرحبا بكم. اليوم معنا انفيتي كنت نعيط له ومازلت نعيط له لا فورس ترانكيل اسام السعدي. باهي لا الانتروديكسيون نسيت ما يبدا الضرب يعطي. اليوم باش نحاولوا نحكيو كالعاده في الدومين نتاعنا. ما انا وسام خدمنا برشا مع بعضنا في بليزيور بارتي زاد عشنا مع بعض عشنا كنا كوليج خدمنا في اجونس كوليج في اجونس كوليج مع بعضنا وبعديك وليت انت الكليون وانا الفورنيسور وبعديك شو وليت بعديك هربت وليت ليه كونكورون كونكورون في وسط اجونس خاطر انا نخدم الكليون وانت تخدم الكليون وحدك هما دو كونكورون. كانت شيخه شويه كومين فما شويه ايامات مكان اون سون فو هوني راه نقولوا الاسامي الواحد اي لي فاسون فما عادش برشا نحكي اما سورتو اصحاب. اي هذيك اول حاجه احنا تعرفنا على بعضنا وفات في تويتر يعني اون سي كونو 2010 2000 ميم قبل شويه 2008 مع ريستو تونيزي وقتها دون طون on avait lancé le concept المهبول شويه ريستو تور شاسو تريزور نتاع الريستورونات فكرها اول واحده كيش مشينا نلوجوا على ريستورون بدي انديس وكل بعد مانزا 5 اسمه بون جو مو رابيل بلو فيش الكول هو سوشي لا سيتي ان تروك فرونسي هكا شويه وبعديك عندك القهوه تبعته جاريف بلو ا مسوفنير ان توكا غادي حاسي له غادي وي effectivement ça a commencé comme ça يعني الواحد وبعديك عملنا كتبنا في بلوج زين مع بعضنا برشا بلوجات مرمضن واحكي كتبنا ما بنحبش نقول لا بيل ايبوك مي عرفت كل شيء جديد. هي كل مره نكتشفوا حاجه جديده اكزاكتومون لحم القشعر داير تذكرت برشا فازات وننقزوا عليها اكزاكتومون نجربوها شنو فيها حتى الكسكسي ما نفلتوهوش كسكسي فايده وقتها كيف يعني ليه نتلموا كنا توت لا كوميونيتي تتلم بون نيتي كوا نعرفوا بعضنا على تويتر 200 ولا 300 بيرسون اي افكتيفمون السوجي نتاعنا اليوم il est inspiré de toute cette expérience, cette lourdeur d'expérience, que ça soit humaine, que ça soit professionnelle. Ou بدينا نفهموا d'ailleurs ces moments-là, c'était très important خاطر en fait on se captait تدخل علينا عندنا رونديفو في تويتر. يعني عرفت كل واحد وقت اللي سايب واحد تويت دق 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 كنت تسيب تشوف فما c'était super facile de passer de Twitter à la réalité يعني تاك كوسي فرايداي سي بون يافي زد ثورزداي ما نعرفش شنو يافي برشا دي هاشتاج حتى داير ديرنييرمون على تويتر زاد كيف حطوا لي هاشتاج اللي كنا نستعملوا فيهم قبل ذكرى وبهيه وتورنادا وحسيلو شفت لي منشنز الكل بالحق تتفكر حاجات تاع وقتها انت قلت معناها نتي قداش كوميونيتي تاع 200 300 في الكسكسي كنا بون وقتها عند ياسمينه ترفع الطاوله ترفع 10 15 احنا ناخذوا 20 30 ونسكروه ريستورون اكزاكتومون بالصف وقتها. Donc, ce sujet, effectivement, c'est ce moment-là. C'est les moments اللي نعيشوهم احنا والعباد الاخرين يعني وات ايفر شكونوا من العباد وكيفاش احنا تعلمنا اون كومونيك زاد اترافير سي مومون لا سي زيموسيون لا سي الحاجات هذوما. وافكتيفمون عشنا دي كومباني مع بعضنا. نتذكر الكومباني داير نتاع 2012 سيتي ان بو ترو تو ايرلي يمكن وقتها امام نجحت تاع نسكافيه وقتها لانستون نسكافيه 2012 وقتها مازلنا كي حالنا مازال كي بدا انستغرام احنا عملنا انستغرام في وسط فيسبوك اكزاكتومون لا بالحق مازال كي بدا وهو داير زاد نرجع نتاع وقتها اي حاجه جديده ننقزوا عليها ونقولوا ديكوفرير شنو نجموا نخرجوا منها. سيتي با الكا دي كليون جمله سيتي با يعني اون فورسي انورميمون فورسي سي نوتر رول اوسي وقتها زاد كيف وقتها زاد ليبوك اللي ما نحبش نقول كليون اون ايتي بارتنير مي ان توكا مانيش نخدموا مع بعض اون ايتي با كوليغ وقتها الكل هذيك ديما بارتنير اون ايتي بارتنير انا مانيش فرد بيرو قاعدين مي كايننا فرد بيرو لي زيشانج فما كل من الحاجه اللي سي كو وقتها vu qu'on avait la même vision des choses اللي نحبوا نجربوا نحبوا ندزوا
كي نحكيو على حاجه جديده في ساعه نفهموا بعضنا في ساعه نمشيو فيها فماش تكون ليه مش هكا ومش هكا ولا باش يقص ولا باش يدخل هكا سي توجور ديتاي بور اميليوري يعني اللي نحب تزيد تحسن اكثر شويه ولا غادي نجم نزيد افكتيفمون ذاك صار معاه الكومباني هذيك اللي من الاول مشينا سوين بلاتفورم يعني عبينا نعملوا انستغرام فيسبوك وعملناه يعني افيك لي فيلتر وقلنا العباد باش يفوتيو ومن بعديك قلنا هذا الكل شنو باش نعملوا به هو جوست حتى كان ما عادش العباد ما عادش كان يتفكروها والا ليه ما ندورش برشا عباد يتفكروها ان توكا وقتها سكون افي في لا كومباني اسمها انستون نيسكافي تابعه وقتها مع نيسكافي اللي tout commençait avec Nescafé. C'était la ligne, exactement, t'as la marque à l'époque. Ou pour le lancer, c'était des instants. Qui me dit c'est des moments. وقت نحكيو العباد يعيشوا plusieurs moments اللي يبداو كيما اللي يقوم الصباح اللي يرقد في الليل إلى énormément de moments. اي يبداو فاهم. مش نسكافيه مي كيف نفس الجروب. مي اي معناها وقتها قلنا donc on allait capter ces moments-là. Avec une plateforme qui montait, Instagram à l'époque, et on voulait utiliser le côté artistique. D'ailleurs, on a acheté les filtres qui nous font, je pense pas qu'il m'a tawa. Il y en avait 6. Il y en avait 6. Il y a le noir et blanc, on les a dupliqués voilà. Parce que la problématique dans le temps, c'était il fallait qu'il télécharge Instagram pour participer. Donc, on a amené Instagram et Facebook. Mais وقتها c'est le campagne d'inviter les gens à partager les moments. User generated content يعني. تليفوناتهم pour Instagram. حتى اليوم هما برشا عباد يمكن يعني j'imagine ont commencé à s'abonner Instagram حتى وقتها فما اللي يعرفوهم فما اللي qui l'ont découvert. وقتها زاد لانسينا الكونت نتاع البراند 2012 c'était très tôt. حابش نقول parmi les premiers mais qui تبدا حاجه réellement tu es fier بها بالعكس قول معناتها parmi les premiers mais يعني parce que effectivement وقت عملناها je me rappelle خاطر je l'avais fait avec une autre marque dans le temps اللي هي كانت سامسونج و c'était une bataille même si c'était avec Samsung اسهل خاطر يبي ذكر donc elle était déjà dans le trip يعني c'était parmi les premières اللي يعني كولتور عندها الكولتور ديجيتال وتخدم في براند ديريكت شي الكليون ديجا سيتي حاجه اللي خدمت معنا قبل داير اكزاكتومون شله وي لا Et de toute façon, mais par rapport à la communication, qu'est-ce qu'on voulait mettre en avant, c'est qu'on a vu que les gens, la cible interne et l'audience, les hashnabiya, vivaient des moments. Et ما نحبوش زاده خاطر ديما هي مازالت حتى لتو مالوغوزمون كي ديما تجي ماركه تقول لك شنو وقع باش قاعدين يعملوا واحد كل تحب تدخل بالسيف فك الحاجه هذه تفرسي ودون لا بلوبار دي كا ما تتعديش ولا ما تنجحش ولا تعدى فلوب ولا انابيرسو والا مي ان توكا توا سي بوكو بلو معناتها توا يفيقوا بها العباد اكثر من قبل معناتها توا العباد عندهم من كولتور اكثر ويشوفوا كومون سا سباس وشايفين شوفهم في العالم ان توكا وقتها سي كي ميتر يعني حتى لا مارك باش تجي اوكي عندها الاسم تاع البلاتفورم اللي تي لا معناها سيتي لا بواسون وقتها elle avait une partie entière في les activités اللي يصيروا ماهيش محطوطه حتى ماهوش ان بلاسمون برودوي سيتي ان تروك ناتوريل وداير كي تشوفوا ولا تلم ريحتها ولا اللي هو يعني تترابيل ديريكتومون دي مومون يعني سي لعبه قويه يعني اون سي تري بيان كو لو كافي زاد مش باش ندخل في يعني الكافي هو بيدو سي عنده تو سون تروك يعني لو لون نتاع الصباح كافي غورمير نتاع الصباح اللي هو يكولي افكتيفمون زاد مع الماركه مي سكو جالي دير انكور بلوس اللي هوني احنا سيتي لو انا qui m'a touché énormément dans cette campagne c'était le switch c'était الخرجه c'était pas seulement قاعده غادي مي كيفاش خرجناها وي هو بور دير كيفاش خرجناها vu que on a exploité l'aspect artistique de Instagram. Vu que حاجة جديدة, on avait des formats carrés avec des filtres وميزانين وكل, et on voulait que les gens prennent réellement leur moment, يزينوهم وكل, vu comment ils ont fait l'effort, dès que خرجنا من une galerie virtuelle على Instagram على السيت, اللي هزيناها vers une galerie réel, في المرسى d'ailleurs وقتها il y a eu un vernissage comme si c'était في Millefeuille exactement. C'était un vernissage. اي من تذكروا الافيشاج تاع الابليكاسيون ولا خاطر نتذكروا بالكدا تفكروا واحد قاعد عاطي بالظهر ويافي لي تروك دوفون قدامه يتفرج فيهم فوالا وتسيليكسيوني لي تروك il était dans une galerie في كندا هو c'était une galerie virtuelle حتى وراها يمكن توا تفكرها في السنه في الكوفيد وكل وقت اللي ميوزي سكروا qu'est-ce qu'ils ont fait ils ont fait des galeries virtuelles. ايه anyway مي في تونس ما عملوش ابار ميزون دو ليماج
qu'elle a essayé de faire des trucs. D'ailleurs, je vais en parler نهار الجمعة هذه في التلفزة pour la première fois ماركتينغ في كهرباء في التلفزة. دونك في الوطنية زاده مش في أي ماركتينغ في كهرباء في الوطنية حاجة راهي في بروجرام 42 et on va parler زاده من الحاجات هذوما يعني كيفاش يعني لا بارتي ارتستيك تنجم تكون اوف ليني مي تنجم تكون فيها كونتينيتي مش جوست يعني لازم تنحيه الاوف ليني مي il faut avoir la continuité l'histoire لازمها تكمل. Effectivement donc l'histoire elle avait continué في galerie Millefeuille avec des invités avec l'abed اللي عملوا تصاور avec des artistes بالحق même si on va pas se mentir c'était pas des photos de waouh mais c'était très sympa par rapport à l'époque يعني احنا كنت اللي نفويي نقولوا هذه فيها جاتوس نحطوها ما نحطوهاش. هو التروك البلوز امبورطون وقتها خاطر مانيش on n'allait pas juger d'un manière ماهيش في باريس ولا في نيويورك ولا مي زاد galerie Millefeuille وقتها انا جو مو رابيل كون افي ان بو دو مال دو باسي لا بيلول اللي راه باش نعملوا حاجات نتاع عباد نورمال اللي عدى اللي عدى من بعد سكو محق سكو حتى العباد كي صورتها اي واحد يصور باش يعني يشوفها سي عمل حاجه معناها سي نوفو دار بالنسبه لي هو يعني خاطر مانيش ندخلوا في الديبان تاع لاغ والسوبجيكتيفيتي وجيب لنا امونياك تعطينا راي على في الحكايه وشنو هي حكايه هذه مي ان توكا نرجع بور سي بيرسون لا هما عملوا سيتي لور اوفر دار بو امبورت كيفاش وشنو شنو عملوا سيتي لور اوفر دار اللي بالنسبه لهم هما لا مارك لي ريكومبونسي اللي كي هزت لهم التصويره هذيك لا ريكونو كوم لور اوفر دار في وسط اون غاليري ريالمون اللي هو شنو صار من بعد حتى هذا نفكر ديما نمشيو على لي كليون ونقولوا لهم سك علاش ما تخليش حاجه اون ليني بركه ولا اوف لاين بركه راه كله مربوط ببعض وخاطر بديت اون لاين ومشيت اوف لاين بعد العباد تصورت العباد مشات غاديك وعملت تصور ورجعت اون لاين احنا صورنا والعباد زاد صوروا اكثر من اللي صورنا احنا يعني حتى لا فيديو اللي كاب بالنسبه لي سيتي le contenu que les gens ont posté en disant que ma photo sur cette application avec cette marque-là, elle est exposée dans la galerie. Et le user-generated content, il n'y a pas mieux. Qui plus est, non seulement c'est user-generated content, mais en plus, c'est une preuve que la promesse de la marque s'arrête, ou t'amlet, ou rewa sawarha. Mais c'était pas un communiqué, c'était pas du PR, c'était rien. Tout était basé sur l'émotion. Exactement, sur l'émotion. Donc ici, effectivement, ربطنا que les émotions مع les moments, مع العباد, مع البروميس. يعني il y avait tout ça dans le concept, dans l'idée et dans l'approche. Oui, en fait, dans l'approche, on a voulu évoluer. When tu vas communiquer, c'est que avant d'avoir les données et les datas اللي تنجي ونحكيو عليهم معناها شنو قاعد تصير توا مي وقتها ديما تمشي avec un guest معناها تعرف العباد بلوز موا شنو يعملوا في حياتهم وقتاش يقعدوا قدام التلفزه وقتاش يتعشوا وقتاش شنو دونك تعدي لا بوب نتاعك et le message نتاعك ainsi de suite. Sur la partie digitale de كيف كيف c'était plus ou moins facile de deviner وكل mais معناها في الكامبانيا هذه اللي قلنا il y a des émotions qui sont vécues في وسط des moments في الصباح في القايله في العشيه في الخدمه في وقت اللي يقرا وقت اللي يريبس خاطر كيف ان مومون راه با فورسيمون مربوط ببلاصه وبوقت سي لاكتيفيتي اللي قاعد يعمل فيها بامبورت وين ووقتاش وشنو قاعد يحس من غاديك خاطر سي سكون فولي كابتي اوسي دونك هوني خاطر نتفكر زاد كيف عملناها من الاول مشينا افيك معناها يافي ان بو دو غاز زاد في اللي عملناه خاطر قعدنا ماشي واحنا من الاول بالحق خاطر اون افي ريان اون افي با معناها حتى الداتا نتاع اكزاكتومون معناها حتى معناها وقت انستغرام مازال كي بدا فيسبوك نو دوني با دو تو لي انفورماسيون اللي عطيهم توا جوجل تدوني بلوس اكسي لحاجات اخرين ما نجموش ما نتعاملوا حتى جوجل كيف معناها سيتي تري بو اللي فهم يعني لا بارتي بروفايلين كانت ناقصه برشا اكزاكتومون برشا دونك احنا بون اون ساغيتي با لا معناها ديما خاطر في الحاجات نحبوا نجربوهم يا با ميو كو لو تيست اند ليرن هذاك اللي نعملوا فيه ديما دونك مي لو تيست ماشينو سور دي غيس كوميم معناها نعرفوهم وين ماشيين cible interne par rapport à d'autres expériences, par rapport à d'autres campagnes, avec d'autres marques. Je regarde ainsi de suite. En guesser, c'est un verbe franco-anglais. Comme message, bien sûr. Donc, mais on avait quelque chose de très fort, c'est qu'on avait un retour. Oui. C'est que les stats, donc
à peu près, voilà, on croit que ça ou ça, parce que sur une ancienne application ou sur un truc, on va dire qu'avec ce qu'on faisait, effectivement, on recevait des dates et on pouvait améliorer au fur et à mesure. دونك هذاك هو اللي احنا كنا نعملوه ان توكا قبل، خاطر ما كانش قبل تنجم تقول فيسبوك اعطيني عباد عندهم الانتيري هكا ويسكنوا في البلاصه هذيك وعنده هكا وهكا وهكا وهكا، كنت حل على بعضه كانت غاليه زاد البيو. كانت غاليه وقتها، كنا نتفكر وقتها لي مومون اللي لازم نكتبوا فيهم. اي بيدينا معناها سي فيش مع العيدين برويون فيش اكسل تابلو تامبورت شنو هي لو فورما باش من بعد عملنا ولانسيناهم، ومن بعد يدي مومون اللي نحيناهم معناها حتى في لي ميساج، خاطر لا اوسي في السيبلاج عملناه à l'époque زاد تسمى حاجه بون ما نتذكروش. لا نتفكر وقتها sur différents messages qu'on avait fait on n'avait pas adressé un seul et unique message للناس الكل. نو معناها ما تنجمش تعملها الحكايه. لا اوسي سيتي من العباد، خاطر نتفكر زاد عملنا في حتى من اوبيراسيون مشينا للعباد بورت ا بورت اللي سيتي كيما اليوم نمشي نشوف ان انفلونسور، معناها وقتها مشينا للي بيرسون كي ايتي تري اكتيف reconnus par rapport à un domaine particulier, عندهم leur communauté, عندهم أصحابهم وكل اللي نعرف quand cette personne-là allait partager عنده 20 30 50 100 أكثر allait pouvoir le suivre في ce qu'il faisait. كناش نحكيو بشوي أوزر كي تلموا بشوية بشوية. Effectivement, والله جاهم بعد. هما بعديك هذيك احنا تو سي فري كو افيك ليكسبيريونس واحد ساعات ولا يعرف حاجات. ودايور اون بارلون دو ميم كليون اون افي في لا كومباني اللي كنت معنا زاد انت وقتها، الكومباني نتاع سان فالونتان معنا فيها نتاع لافيشاج اوربان اللي يعني افيك لي ميساج تاع 14 اكزاكتومون 14 فيفري العباد يعملوا الكوفر نتاعهم، والكوفر نتاعهم اللي تي افيشي في المرسى جو كخوا وفي بيلبورد ديجيتو اكزاكتومون. دونك هذيك زاد سيتي une fois jouer sur les émotions et donner de l'intérêt للعباد. خاطر تصور انت تدخل هكا صاحبتك ولا راجلك ولا مرتك ولا يقول لك تعدى في المرسى مع ماضي ساعه تعدى تلقى ميساج كبير اللي كنت نتاع حب نتاع ايموسيون. parce que réellement les émotions sont très importantes sont très importantes في الماركتينغ في الكوميونيكاسيون في الادفيرتايزنج. خاطر بتت حاجات ما جبناش حاجه جديده مي يمكن عندنا في مخاخنا ونعرفوها، ما يمكن حتى حد ما يقولها تو سويت. معناها انت ليموسيون تو في فير اون اكسيون وي انديبوندامون تشري ولا ما تشريش، ما يشوف روحك تبدا فرحان تبكي ولا تفرح ولا وما تعمل بها حاجه اخرى. وشوف روحك كي تبدا معناها نرجع بعد باش ناخذ حتى حكينا فيه باش ناخذ ان كليشي وسامحوني معناها البنات باش ناخذ ان كليشي. البنات وقت اللي يبداو معناها لي زيموسيون تاعهم داون شويه وسافا با بو امبورت شنو صار. شنو يفتروا على حكايه البنات خاطر انا كيك هاش نقول لك حين انا اكثر منها. اول حاجه قلت لك سان كليشي معناها باش ناخذ اول حاجه سي لو شوبينغ لو ميور دي ريميد. هوني يا اون ايموسيون كي ا ديكلونشي ان اكت داشا معناها لاك داشا اللي لي مارك الكل يلوجوا عليه ما حاجش معناها يقول لك اوكي انجاجمون اتس فاين باش يبارطاجي لي باش يكومنتي مي خلط للاشا ريالمون سي ان تروك énorme. Donc هوني réellement c'est des émotions qui تبدا فرحان تعمل حاجه، كي تبدا مغشش تعمل حاجه وقت اللي تحس tu passes à l'action. يعني ليموسيون كي تحب تقول سي ان كاتاليزور ديسلكسي ساعات ترجع نتاع دي اكسيون كي بوف اتر au profit خاطر هما ريالمون سي au profit des deux. يعني العبد شري تفرهد والاخر باع توتافي. انا حدا باش نعطيك ان اكزامبل تاع ان كومباني اخرى خدمت عليها انا مالوغوزون خدمناش مع بعضنا في الكوب دي موند 2018. كوكا كولا البراند تعملت معناها سبونسور اوفيسيال دو لا كوب دي موند. سي ان كومباني وورلد وايد زاد كيف واحده من لي بارتي منها خاطر كيف الكومباني بدات من قبل الكوب دي موند. يعني العباد كانت تحب تلوج تلقى 5000 اكسيون كومباني معناها يتعاملوا بليزيور كومباني بجوج بعضهم autour de la Coupe du Monde. Mais une des parties par rapport à la Coupe du Monde, c'était basé sur ce que ressentait un fan, un spectateur, un Tunisien, معناها عبد عنده équipe ولا حتى ما عندوش معناها ان فان تاع كوره مي عبد عنده كيف تشارك في الكوب دي موند وقت اللي يتفرج في الماتش وقبل ما يتفرج في الماتش وبعد معناها توت معناها تو لي مومون اي توت لا جورني تاع الماتش هذاك. جورني تاع الماتش هذاك جورني تري تري امبورطونت حكيت عليها في البودكاست. شكون انا ولا انت؟ بالانجلي يعني حاسيلو سي كو فقنا الى اون ا دي دوني
كونتريرمون اقبل معناها تشوف تدخل اليوم دي بلاتفورم تشوف الجماعه معناها لي بيرسون كي سون فان نتاع سبور وفان نتاع الفوت وقت لي مومون تاع لي ماتش كيس كيل ريسونت كيس كيل فون شنو يحلوا فاش يتفرجوا سي دو سويت سي كو انت بيدك كي تتفرج في ماتش تو باس بار ديفيرس ايموسيون من ستريس اللي بتاتر الماتش 0 0 وتلعب انت على حاشك بان بوان كان تخسر تروح حاشك باش تماركي بور بوفوار تو كاليفي تبدا رابح في اخر دقيقه تصير حاجه يا ان كارتون روج يا بلان شوز كي سو باس دورون الماتش 90 دقيقه ايموسيون هذيك 90 دقيقه ايموسيون اكزاكتومون وهوني معناها لا مارك افو établir une connexion مع الاودينس هذا qui est basée sur les émotions معناها وقت تعاونوا à chaque fois qu'il y avait un but à chaque fois qu'il y avait une occasion خاطر réellement هي كان جات تحب حابين نعملوها وقتها معناها pour toutes les émotions il nous aurait fallu des serveurs et des algorithmes et des machines de fou pour pouvoir faire un truc مع chaque émotion. Mais on a choisi معناها أكثر حاجات يصيروا اليوم لي مومون فور معناها تاع ماتش في بونتو في بينالتي في ان كارتون وكل اللي y avait un message يتحط sur les plateformes sociales là où étaient les fans à chaque fois qu'il y avait cette action là et cette émotion là معناها يمكن كي تونس كانت تكور ولا المغرب كانت تكور تخرج حاجه للمغاربه بيان سور وكانوا يكوروا كونتر ايكيب اخرى اللي هي سبونسوريزي بار كوكا كولا من جهه اخرى كان يخرج ليموسيون كونترير معناها لو ميساج اللي خرجوا ايتي بازي سور ليموسيون كونترير اي سي سكي سي باسي اي يا هو قاعد انت ولد الريفيرونسمون والامور هذه لا انا سي ان تروك معناها تو سي تروك انا حاب نقول ان بو سيانتيفيك هذوما سي ان تروك معناها بالحق انورم اللي يخليك تعمل حاجات كلش صورنا بوسيبل جمله معناها اون تيرم دو ميكرو سيبلاج اللي ميكرو سيبلاج مي برشا عباد مش قاعدين يفهموا فيه بالكدا الميكرو سيبلاج ميم سي هذا ينجم يكون ديبا اخر اسكو يصلح ديما ولا مش ديما لا ما يصلحش ديما ما يصلحش ديما مي هذيك سي كلير فوالا مي فما دي مومون اللي دو ميكرو سيبلاج يلزمك il faut faire du micro ciblage على خاطر même si tu vas toucher une niche là mais le retour à l'investissement اللي باش تعمله il est énorme comparé à un message bateau adressé للناس الكل فرد وقت de la même façon tu auras touché 100 000 fois mieux peut-être باش نعطيك un exemple ici tu n'auras pas le même retour sur investissement عنده جماعه عندنا une petite communauté عندنا دو ستارت ابور يعني entrepreneurs ستارت ابور doit être 200 150 مش حاجه كبيره كل واحد في بلاد وكل واحد في شيء Il y avait un start-upper parmi nous, l'entreprise sociale Ahmini, qui avait un petit souci. Donc, on a collaboré. On a fait une campagne, fait 2 vidéos, chacune de 2 minutes, mais fait un seul message. Une cinquantaine de start-up qui disaient le même message. Saïb el Kout. Ahmini, Saïb el Kout. En même pas 24 heures, on a lancé la vidéo lundi matin. باش نبداو الحين لندي ماتان اميدي تعدى في 3 راديو في الليل في الحوار مع مريم بالقاضي كتبوا عليه لي ريزو سوسيو كتبوا عليه لي سيت ويب نهار 3 ريونيون مع الوزير Tu vois parce que c'était de micro ciblage on a ciblé عباد قلنا احنا de toute façon حشنا بهم donc هذوكم qui vont créer والعباد اللي يتبعوا فيهم qui les supportent donc c'était des petits كيفاش نقولوا des petites capsules ولا des petits clusters plutôt اللي خلقوا جوجمه كبيره يعني انت تلقى 200 بروفيل مبارطاجين لي ميم فيديو افيك سيتي خدمتها يعني فريمون سيتي ليدي نتاع مش خدمه هي سيتي ايموسيونيل برشا سيتي خدمنا على الايموسيون نتاع وقتها نتاع شي يحس هو واش تحس انت كان جيت في بلاصته اي سيتي سا سي سا لا سي سا سي سا على هوني بالحق سي ومشيت وانا سور دي ايموسيون كي في كو لي بيرسون سيبلي باس ا لاكسيون اكزاكتومون كي تحس حاجه وكي توري على بتيتر اللي نقولوا فيه سي ايفيدون ولا سي ان ايفيدونس مي راهو حتى العباد اللي تتفرج ولا معناها تخدم في الخدمه هذه ولا تتبع شنو قاعد يصير راهو سي با اوسي يوتيليزي كو سا effectivement يسام يعني الميكرو سيبلاج اللي اوتون امبورطون يعني في البارتي بيرفورمانس خاطر احنا ولينا هوني توا ان توكا في البيريود هذه نتاع حياتنا نتاع خدمتنا البيرفورمانس ولات ماخذه une grande partie mais c'est vrai que derrière la créa elle est autant importante يعني انت اليوم كي نحكيو على ديما نحكي على الكرياسيون دو كونتوني ونحاول نفسر راهو يعني سي يعني ماناجابل سويفون لي بوزوان مي كيفاش البارتي هذيك كريا باش تعاونك باش تحسن في البيرفورمانس نتاعك باه اكزاكتومون انت قلت فما حاجه تري امبورطونت لهنا كلمه بيرفورمانس وقبل ما نبداو بهذيك باش نقول لك حاجه حتى سان ميساج حتى ادريسي
حتى انا بيرسونيلمون انا خدمتي سي دو فير دي استراتيجي دو كوميونيكاسيون معناتها تخمم قبل ما تبدا تو كري ولا تشري ولا تو بلاس لي ادز نتاعك ولا اللي هو تخمم علاش تعمل فيه هذاك الكل نجم مازلت كي حالي اجونس زاد كيف better ask better ask why ما عادش d'ailleurs parce qu'on sera concurrent partenaire في هذا ما عادش زاد جديد partenaire certainement mais réellement سميتها better ask why فيها لو واي ابار اللي هو اسمي راديك بسالني انا مي لو واي بالحق علاش تعمل فيه هذا الكل يا ان تروك تري امبورطون ا دير راهو لي معناها لي مارك ولي كومباني دو كوميونيكاسيون تاعك راه تنجم تكون فيها بارتي اويرنس تحب تعرف بالبرودوي نتاعك وتنجم تكون فيها ان مومون فيزيبيليتي نوتوريتي فيزيبيليتي لانتيري للبرودوي وان مومون دوني باش تخلط للبيرفورمانس اللي حاجتك بها ساعه ما يجيوش مع بعض صعيب مش فرد وقت ان توكا سا بو سو شيفوشي مي ماهوش فرد وقت ميم سي تو هالبوان ذا ساعات كيف بوكو دو مارك ولا دو بتي براند ولا براند هما يحبوهم يصيروا زوز فرد وقت سا سو شيفوش معاك سا سو شيفوش مي فرد وقت يبداو كلهم على انستون زيرو ويخرجوا مع بعضهم راهي ما تجيش ما عندكش شكون اون لو كونساي با ان توكا اون لو كونساي با اون لو كونساي با دونك هوني سي كو باش تجي ا ان مومون دوني اللي تيتر تو فا با فير دو ميكرو سيبلاج باش تعمل كريا واحده للناس الكل في لابارتي نوتوريتي نتاعك الكل سا مارش مي ا مومون دوني ماكش تقعد كان غادي انت مش عندك حاجه لازم تعمل حاجه اخرى tu vas engager les gens باش تبيع لهم باش تجيبهم باش tu vas faire plus que je suis là donc هوني هي مش suffit pas seulement باش تعرف العبد هذاك كيفاش قاعد يعمل ولا il est connecté où ولا sur quelle plateforme وباش تعمل لي كلاستر نتاعك والاودينس نتاعك لو ميكرو سيباج هذاك الكل en termes de chiffres برك خاطر كان تعرفهم اوكي عندك صح مي مش معناها عرفتهم معناها لو ميساج نتاعك انت هو بيدو tu vas le dupliquer عليهم راهو ça va marcher على خاطر كان هو بيدو باش يشوف نفس معناها كلوستر A و B و C و D باش يشوفوا نفس الميساج ما عملت حتى شيء خاطر كيس كي لي معناها لي بوسي اللي باش يعملوا اون اكسيون اللي حاجتك بها انت كي يبدا لا كريا هذيك اللي ادابتي ليهم هم لي زانتيري نتاعهم لي باسيون نتاعهم فاش يخموا وقتها شنو عاشوا في النهار هذاك شنو عاشوا في الوقت هذاك اسكي ان تروك توندونس اللي ماشي اللي انت ماكش باش تركب عليه ركوب خايب وباش تلوج جوست على البوز ولا اللي هو مي tu vas l'utiliser intelligemment على خاطر il est quelque part dans leur mémoire كي باش تستعملوا شنو خاطر شنو le plus dur في الحكايه c'est avoir leur attention الاتنشن هذه راهي صعيبه برشا راهو ما عندكمش فكره اللي في باله اللي يحط حاجه على فيسبوك راهي باش تتشاف ليه هي داير في الاستراتيجي انباوند ولا في نقولوا في السيركوي في الجورني نتاع الانباوند اول حاجه هي اتراكت يعني attirer l'attention اليوم avec ce que les gens voient قداش من كونتوني في النهار بالباهي بالخايب بانواعه الكل سي تري ديفيسيل معناها باش تجبد l'attention نتاعو هذه donc pour pouvoir le faire معناها c'est la créa qui le fait c'est le rôle de la créa لهنا وكل ما تبدا لا كريا هذيك السادابت العبد وتعرف شنو تحب معناها شنو يحب وفي الدومين نتاعو في الانتيري نتاعو في الباسيون نتاعو بلوس سي ان كونيكسيون اللي تصير ما كيفاش نقولوا سي لو سيرفو كي فونكسيون يا دي كود اللي يشوفهم كي لوي سون فاميليي اللي يعقلهم لاتونسيون نتاعك معناها اللي حاجتك بها خذيتها اي سي لا او توت لامبورطونس نتاع الكريا اللي وي يلزمك تبدل فيهم هذيك قداش وقداش من كلاستر وقداش من كريا سا سي نوتر كيستيون جوست بارابور خاطر برشا عباد كلمه كريا مش فاهمينها بالكدا خاطر ديما الكريا في بالهم يعني دو لا كرياتيفيتي اون بارل با دو كرياتيفيتي كونت اون بارل دو كريا هون وي تو افي لي معناها نحكيو على لا فيديو لو بوست فيسبوك لا ستوري انستغرام معناها تو سكو تو فا بوبلي اكزاكتومون على لي بلاتفورم نتاعك معناها ما يهم انديبوندامون من الكرياتيفيتي انديبوندامون من الكرياتيفيتي خاطر من بعد تحب كرياتيف شويه برشا سا ريست ان بو سوبجيكتيف سا مارش فوالا تو لو تيست مع العباد فما عباد كي اكسبت دي شوز دوتر كي ناكسبت با ديك حاجه اخرى ان توكا نحكيو كريا سي سكو تو فا بوبلي على لي بلاتفورم على لي بلاتفورم نتاعك وهون يلزم تكون فما لا ديفيرسيفيكاسيون تاعك قداش سا سي نوتر كيسيون سا ديبون من انت شكون شنو السيبل نتاعك شنو الكلاس انا نجم نعطيك ان اكزومبل قداش عندك من بيرسونوا كيفاش تعمل لهم هذاك كيفاش هذيك ان اكزومبل جو برو
جيب معناها 50 وورد وايد ما خدمتش عليه هنا مي اون لا يو في الريزو اللي كنت نخدم فيه الاخراني في مكان ايوام وورد وايد خدمته وقتها GoPro c'est une compagnie worldwide ils ont créé 1600 contenus différents لوجيك ليه لوجيك علاش استنى بالحق انت كي تجي تشوف لوجيك علاش خاطر ديجا وورد وايد بارابور ا ديفيرونس اندروا اي ريجيون دو موند يتسمى يمكن ليميت شويه ويمكن يزيد شويه خاطر بعد جو برو تصور انت يعني لي سبورت مش حكايه سبورتيف روندوني حفله تروك بيرسونيل بروفيسيونيل توت لي زوتيليزاسيون تاع الجو برو اللي فهم جالي دير بورنو نجم بون ما تعدلش في الكومباني سيتي با بارمي الكومباني مي بالحق توت لي زاكتيفيتي اللي فما حتى كان تاخذ سبور برك بالفي تي تي بالغوندوني بالكلايمينغ بالفوت يعني ميم سي الباز نتاعهم هي يعني الدينوميناتور كومان هو الاكستريم يعني في البارتي هذوك دونك خذاو معناها نوتامون هنا تو لي سبور اللي يصيروا اون اوت دور اللي تصوروا كيما قلت لك معناها في جبل في روندوني في تي تي في كانوي في ناتاسيون خذاو بارابور للي سبور شنو هما البلايص اللي تعملوا فيهم زي كيف كان في امريكا في اوروب في الازي في الافريق في البحر في الصحراء في وات ايفر et ils ont créé 1600 contenus différents il y a eu tout un algorithme كيف تحط en place pour pouvoir choisir مع les plateformes de programmatique من جهه اخرى بتاع سوجي اخر معناها مي لا اوسي سي une technologie اللي عارفه كيفاش تستعمل الداتا اليوم pour pouvoir servir بالوقت اللي هو راه موجود في جوجل وفيسبوك on peut le faire peut-être à des degrés moindres mais là c'est parfaitement possible de le faire également على خاطر la technologie existe لازم انت juste تعرف شنو تعمل بك les données هذوك qu'est-ce que tu vas servir où ils ont fait معناها une compagnie avec 1600 créas différentes ساعات راهو كي باش تبدل راهو با فورسيمون باش تكلف اغلى الحكايه خاطر سي بتيت ان ديتاي سي ان تيكست داير ديما نحكيها جو دي كو ساعات نفس الفيديو tu changes la partie contextuelle. Exactement. toi اللي تعديها contextuelle في حاجه في تيك توك تعديها في فيسبوك بتكست واحد اخر يعني à chaque fois quand tu changes le contextuel et le contexte زاد global الميساج يولي ديفيرون العبد ديفيرون واحد يعني نفس الفيديو ساعات تخرج منها 30 ان اكزومبل في هذايا يا يو دي فيديو بور اون مارك دو سوب في نعرفش في غراند بريطانيا ولا في استراليا واحد منهم توكا لاكسون اي تيريبل دونك تعرف فاهم من هذوما زوز لا فيديو هي بيدا راجل يعني ياخذ مسخن صحن شوربه في الكوجينه نفس البلان نفس كل شيء سوف كو لو تكست اللي مشى معاه وقتاش خذا الشوربه هذيك داكور بعد نهار معناها روح دنيا بارده وكل شيء نهار مريض نهار il ne se sentait pas bien encore une fois l'émotion اللي خليته لقى له ريكونفور في هذاك لقى لو ميم بلان مع il a produit حاجه برك sauf que c'est le texte اللي تبدل اللي معاه et ça marche Ça marche très très bien. Donc, on va dire que c'est des idées. يعني هوني tu vois هوني c'est de la créativité pure et dure. خاطر راهو لا كرياتيفيتي ساعات راهو مش تعمل تصويره كبيره ومزيانه والناس الكل يقولوا يعطيك الصحه. لا كرياتيفيتي ولات اليوم امبليمونتي في وسط البيرفورمانس. يعني انت كيفاش tu vas être créatif ou tu vas créer du contenu qui doit être performant en étant créatif. وهذا l'équilibre اللي ما نحبش نقول ان équilibre impossible. Mais il faut le trouver خاطر كل ماركه خاطر احنا المشكل يا اسام ce que je vais expliquer انا ديما حتى في السبور نقولها مش هي نقولها mais il faut pas se comparer à celui qui est à côté on peut le benchmarker oui il faut pas se comparer خاطر اذا انت اليوم تقول لي هاو في فرنسا عمل في فرنسا il a pas les mêmes clients que toi اول حاجه فهمتني il a pas les mêmes يعني سكوب هو بيدو نجم انت تبيع في برودوي اللي كان تبيعه انت وقتها في فرنسا tout peut changer. Donc, هونيك l'équilibre ما بين la partie créa ou créatif خاطر هما زوز حاجه بلوس لا بارتي بيرفورمانس اللي هي زاده اليوم كيف مانيش باش نزيد ندخل فيه برشا سوجي خاطر يرجعوا لي عليه برشا يعني كيفاش اش بهم الادس نتاعي ما يعملوش وش بهم سي ان ميتي يعني في الاخر حتى ا مومون دوني وحتى انديبوندامون ما ندخلوا في الميكرو سيبلاج حتى بتيت tu cibles الناس الكل معناها يا une règle من الاول s'il y a un message une créa qui ne passe pas نجم حطيتها elle n'a pas performé il y a qu'une seule option لازم تبدلها فمش حاجه مش توقف الكومباني ولا لا كريا خايبه ولا لاجونس بها وعليها ولا هذا كل لا يعني دايور توا احنا ميم سي زاد الكليونات ساعات ما يفهموا انا ما عادش نسميهم كليونات خاطر جيسي ديتر دون ان بارتناريا خاطر اليوم تدخلوا راهو لازم نعملوا 6 à 10 مينيموم
نفس الكومباني ما فيها 10 فيزويل و 10 ميساج ديفيرون juste pour tester ce qu'on appelle le A/B test. يعني ça existe depuis. Ça existe. وهوني راهو زاد aussi pour que معناها les annonceurs, les marques, les partenaires معناها حتى c'est un peu notre rôle aussi de les معناها نحكيو معاهم ما يلزمش تكون صعيبه عليهم الحكايه خاطر حتى لو فات كي يعرف هو s'il va tester 2 ولا 3 كريا راهو في الاخر باش يرجع له الباهي اللي هو خاطر à un moment donné كي يمشي وحده بركه معناها كاينو معناها باش يقمر عليها ميم سي اي خمار معناها il est conseillé وهو يعرف وحنا نعرفوا معناها نعرفوا شنو نعملوا كل شيء مي à un moment donné فما حاجات اخرين يصيروا il y a une réalité par rapport à cette cible là il y a tellement de détails في الموضوع هذا يسام سي كو nous faudra peut-être نعملوا ماركتينغ جست نزيد حاجه بركه لهنا معناها نحب نعديه انا كوم ايتون ان بارتاج ديكسبيريونس كو سو سوا معناها كوتي انونسور انا لي مارك اللي قاعدين يتفرجوا فينا ولا العباد اللي تخدم في لي زاجونس واللي قاعدين يحاولوا يبيعوا هوني راهو اوني زاد كيف dans un contexte اللي ايكونوميكمون صعيب راهو كي باش تمشي معناها جو كومبرون تري بيان راهو انا ان كليون اللي كي تجي تقول له راهو جي بيزون دو فير بليزيور كريا يتفجع خاطر باش يحسبها باش يقول لك فلوس سي تو افي نورمال معناها العباد اللي اون فاس دو لوي كو سوا اكونت ولا كوبي ولا اللي هو ما تتفجعش ولا ما تبداش تحاول تفرسي خاطر سايد الى اون اوتر رياليتي اللي ما تعرفيش بقى راهو طون رول انت من جهه اخرى سي كو اعرف كيفاش كيما قلت انت انتيليجامون سي ان كيسيون دو كرياتيفيتي راهو tu n'es pas forcé de tourner دير قداش من سبوت ولا دو فير دير قداش من كريا ولا قداش من فيزوال راه ينجم واحد برك rien qu'en changeant le message تعطيه une centaine de créas donc à nous de savoir كيفاش نخدموا مع بعضنا pour pouvoir réussir cette partie là. Ce qui serait intéressant c'est voilà 2 ou 3 takeaways pour clôturer ce podcast. Les takeaways les émotions et les moments c'est des choses très très importantes c'est des catalyseurs c'est des leviers pour réussir la communication تاعك les personnes sont prêtes à agir peu importe l'action اللي تحبهم يعملوها en jouant sur ces émotions-là, là où ils sont beaucoup plus propices à le faire. Pour pouvoir le faire, ils ont tu adresses le message interne. Utilisez, un autre takeaway, la data qui est disponible. Là, elle est disponible. Arrêtons de faire des guesses, voilà, ce ne sont pas des références. Alors, l'entourage de TAC, référence. Les données existent, les plateformes existent. Les agences sont là pour vous dire que Facebook, donc les données, pour pouvoir créer les clauses اللي حاشنا بهم مانيش نخلقوا مليون باش يكون واحد مي اللي حاشنا بهم باش ينجح البزنس نتاعنا et pour que ça puisse fonctionner vraiment faut que en termes de créa production مش créativité خليوها على جنب mais tout ce qu'on va produire يتبع الحكايه هذه et qu'il y a une diversification du message وقت اللي يلزم يكون فما diversification du message. Tu as tout résumé en fait. Marketing du carrément margé. باش نعمل فيه 3 كلمات هذوما ونوقف. En tout cas, merci beaucoup Issam. Je t'en prie. L'idée c'était vraiment هذا البارتاج اللي نحبوا عليه. تابعوا إسام عنده un super podcast. Il faut l'encourager خاطر مازال كيبدا ونعرفوا خايف شويه ساعات. الاولانيه. اي ميساج تاو دونك اللي بعد باش يجيو سي en anglais. On réfléchit à faire d'autres langues زاد ان شاء الله. J'ai suivi زاد كيف البارح حطيت tous mes trucs sur SoundCloud ou sur Spotify parce que je me suis retrouvé à écouter ça tout le temps. C'est beaucoup bon. Je trouve beaucoup plus sympa mais c'est des moments. C'est des moments où tu n'as pas envie de regarder, tu as envie juste باش تسمع effectivement اللي نحط لي بودكاست قبل ما نرقد كيكا ça me fait dormir. وهذا juste c'est راهو une partie كيف راهو من اللي نحكيو فيه. J'espère que à la fin de l'année j'aurai 4 fois 12 épisodes, ça nous fera à peu près 60 ou 58 épisodes où je vais essayer vraiment avec chaque invité de couvrir une partie. Merci encore fois Issam. Merci à toi. Et à la prochaine dans ton podcast. Salut.